لا علي. انت عارف ممكن يموت بس بس يصور. بس والله منظره حلو. ارفع ايدك كده. ارفع ايدك. والله فخم يا عم. يا فخم. يا فخم. هتبقى كده ندينا في الرخامه على طول كده. ده انت هجام قوي يا هجماتك. اه والله قلبه خفصايه. شكله هيفجرها. هتفجرها. مصر كلها تحت البتاع المنفخ ده. خد يا جماعه. خد يا جماعه القنبله يا جماعه. هم يضربوا عليها نار على فكره. هتلاقي فتح الوقت هو طلع كذبان. والله يضربوا عليها نار. رجعوا بقى كده عشان ما نعورش. لو انفجرت علينا هتموتني. ده حاطين صبابه. راح فين؟ تستخبى يا جبان وعامل لي فهم الحكومه. كنت عامل عشان اعملها لو انت والله انا عندي اساس بيه. الفيديو ده هبيع مليون جنيه. ان شاء الله خير. فين عمر يا ابن المرة جايزتني. يا ابن المرة جايزتني. هيفجروا زي فرق بعيد. خد يا باشا. استنى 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 في زباله في زباله.